هحكي لكم النهاردة حكاية واحد حصلت معاه الحكاية دي بجد. بيحكي الولد وبيقول أنا محمد من السودان وشغال سواق على تاكسي. في يوم بعد ما خلصت شغلي وروحت كان الوقت متأخر، ولقيت تليفوني بيرن، ولما رديت لقيت راجل بيقولي قالوا يا محمد أنا محتاج ان انت تيجي توصلني في مشوار. فلما انا رديت عليه ولقيته بيقول لي يا محمد استغربت ان هو عارف اسمي، ولما سألته رد وقال لي انت سواق وعادي لما يكون معايا رقمك واكون عارف اسمك. بيقول ما اهتمتش وسألته عايزني اجيلك امتى وفين. رد عليا وقال لي انا عايزك النهاردة قبل ما الفجر يأذن بساعتين تكون عندي علشان نلحق نوصل لفرح عندنا، عايزين نروح نوصل له بدري، وهتاخدني انا وعيلتي الصغيرة جدا وهنروح على مكان الفرح. المهم عرفت منه العنوان اللي هروح ليه استناه، وبعد كده دخلت نمت علشان اصحى قبل الفجر بساعتين. ودخل محمد نام وبعد كده صحي قبل الفجر بساعتين، لبس ونزل علشان يروح للراجل ده. بيقول محمد ان الوقت ده كان الجو هادي جدا، وبعد كده لما رحت قربت من العنوان لمحت فعلا ان في راجل عجوز واقف ومعاه ست ومعاه طفلين صغيرين. بيقول انا اول ما وصلت قلت لهم سلام عليكم ولكن مردوش عليا، وفجأة فتحوا باب التاكسي ودخلوا، بس دخلوا بقوة كأنهم بيرموا نفسهم جوه التاكسي. بيقول انا اتخضيت ولكن انا قلت يمكن تعبانين او لسه صاحيين من النوم مش فايقين والوقت متأخر فيعني عادي وعديت الموضوع. ركبت الست والطفلين ورا في الكنبة اللي ورا وركب الراجل جنبي. المهم وانا ماشي على الطريق الراجل شاور لي ان انا امشي من الطريق الزراعي، وقال لي ان الطريق ده هيكون اقصر فتعالى نمشي من هنا عشان نوصل بدري. ولكن طول الطريق مفتحوش بقهم باي كلمة، ولا حتى اي حد منهم ليه صوت مثلا بيكح او بيعطس او ليهم اي صوت ابدا، مفيش صوت نفس حتى طالع منهم. واحنا ماشيين على الطريق شميت ريحة مش كويسة في التاكسي، فقلت اما افتح التكييف ورشيت عليه شوية معطر علشان الريحة تنتشر في التاكسي. ولكن فجأة لقيتهم بيصرخوا بأعلى ما عندهم وبيقولوا مش عارفين نتنفس مش عارفين نتنفس. بيقول انا اتخضيت وفجأة فتحت الشبابيك بتاعة التاكسي ولقيتهم كده خدوا نفسهم براحة وكأنهم ارتاحوا من حاجة. فانا قلت يمكن عندهم مثلا حساسية من الريحة دي او من الروايح عامة وعدت الموقف. بيقول فضلت ماشي في الطريق مسافة طويلة جدا، وفجأة قال لي الراجل العجوز ده احود من الناحية دي. فانا قلت له ان الطريق ده مش هيوصلنا المكان، ان الطريق ده اخره مكان مسدود وانا عارف الطريق. وبعد كده قال لي لا ده هيوصلنا للمكان بتاع الفرح وهو طريق مختصر. بيقول انا خلاص قلت يمكن الراجل ده يعني فاهم عني وان انا ما جيتش مثلا المكان ده من زمان فهو عارف عني الطريق. وفعلا نزلت من على المنحدر ده ورحت في اتجاه ما هو شاور لي. بيقول محمد اول ما قرب لقى ان في نور جاي من بعيد، قال يمكن النور ده لمثلا المكان اللي هو جاي فيه عشان الفرح. بيقول محمد كل ما قرب لمحت ان في مجموعة من الستات والرجالة ومعاهم اطفال عمالين يرقصوا عند النور اللي انا شايفه من بعيد ده. ولقيت ان الاسرة اللي راكبة معايا عمالة تضحك بصوت مرعب ومخيف. بيقول انا في الوقت ده ادركت ان انا رايح لمصيبة وان انا رايح في عالم تاني خالص. بيقول فجأة لقيت نفسي على لساني آية الكرسي وعمال أرددها بشكل هستيري وبصوت واطي جدا. وبيقول فجأة لقيتهم رجعوا يصرخوا مرة تانية، ولما بصيت حواليا ما لقيتش اي حد في العربية، وكأن العربية دي اصلا ما دخلهاش اي حد ولا ركب معايا. بصيت قدامي على المكان اللي كان فيه الناس بيرقصوا، لقيت ان الناس دول كلهم اتحولوا لكلاب وقطط بيتحركوا بشكل هستيري، يعني الستات والرجال اللي كانوا بيرقصوا اختفوا، ولقى ان في كام قطة كده وكام كلب واقفين بيتحركوا بشكل غريب جدا.
وحسيت ان باب العربية بتاعتي بيتفتح وان في هوا غريب داخل من باب العربية. بيقول فجأة لقيت اذان الفجر بيأذن على التليفون بتاعي، وبيقول ان انا حسيت ان كل حاجة كانت بتحصل كانت عبارة عن خيال، لاني لما بصيت حواليا لقيت ان النور اللي كان شغال ده اختفى، والحيوانات القطط والكلاب والناس اللي كانوا بيتحركوا بشكل غريب اختفوا، كل حاجة رجعت ان هي ارض زراعية عادية جدا. بيقول خدت بعضي وخدت العربية بتاعتي وبدأت ان انا اتحرك في الطريق اللي جيت فيه، وفعلا قدرت ان انا اوصل على الطريق، وبعد كده نزلت صليت الفجر وفضلت ان انا احمد ربنا ان هو نجاني من المشكلة دي. وبكده تكون خلصت قصة التوصيلة. وعايزة اقول حاجة، سواء كانت القصة حقيقية او من وحي خيال حد كتبها، فالمهم ان انت تكون دخلت اتفرجت عليها واستمتعت زي ما انا استمتعت وانا بتفرج عليها وانا بنقلها لكم.